السلام عليكم الدراري، نتوما عزاز عليا، اقسم بالله. كاع البنات وكاع الدراري ديال Génération Z نتوما عزاز عليا، ما كاين حتى شي مشكل، والمطالب ديالكم مشروعه، وكتقولوا بانه لكل فعل ردة فعل. واخا شريف، لكل فعل ردة فعل، ما كاين حتى شي مشكل، وهادشي مثبوت علميا، ما مثبوتش غير فلسفيا. ولكن الشريف راه ملي كتخرج تخرب، كتخرج تحرق، راه كضر مواطن بحالك. شنو معنيتها انت كتحرق طوارو الزبل؟ هذوك الناس فين غيحطوا زبلهم من بعد؟ ها انت درتي مشكل تزاد على هاد المشاكل كاملين اللي كندويو عليها. غتمشي تهرس الزجاج، غتمشي تحرق طوموبيلات، غتمشي دير اي حاجه، كضر المواطن بحالك. هذيك الساعة ما كضرش هذاك اللي انت كتعتبره عدو ولا انت كتعتبره قمعك. الناس دافعوا عليكم، خرجوا بكل حب، كلشي جاي معاكم، كلشي واقف معاكم، كلشي كيغمض عينيه على السبان في الكومونتيرات واللي ماشي معانا. صنا غير درتو ليه حاله، شحال من واحد هضر درتو ليه حاله. كاين الناس كان عندهم راي ماشي تا مغاير، كان الناس عندهم راي فيه شوية ديال التساؤلات حول شكون مور هادشي، يكونوا عندنا des figures نعرفوا شكون هما، تحيدوا les vidéos ديالهم، كتحاربوهم، كتسينياليو les comptes ديالهم. راه ماشي هكا كدار الامور، راه اي حاجة عندها ابجديات ديالها. الاحتجاج حق مشروع، حرية التعبير حق مشروع، تهرس لا، تهرس اخويا لا. علاش غتهرس؟ شكون انت بغيتي تكون في خلق الله باش تخرج دك داكشي في الزنقة وتضرب بالحجر؟ هذيك الحجرة اللي جات في بنيته ديال 5 سنين ولا 4 سنين، انا عندي ولادي، اذا جات فيها وقت ثلاثة شكون اللي غيأدي الثمن؟ هذوك الناس اللي كيخرجوا كيقولوا نقطعوا l'autoroute، ملي تقطع l'autoroute الناس اللي غيتعطلوا على المشاغل ديالهم مواطنين بحالهم بحالك. ايوا شنو يولي الاخ المواطن كيخاف من خوه المواطن؟ ماشي معنيتها اننا نستعاطفوا معكم بانكم غطغاو وديروا اللي بغيتو. انا فاهم بانه كاين الناس اللي بعقلهم وكاين الناس اللي عندهم حكمه، ولكن اخوتنا اللي كيقودوا هاد الاحتجاجات راه عندك un dégât collatéral دابا، وخاص نتوما تشوفوا كيفاش غديروا التأطير. الناس ديال الاحزاب السياسية اللي خارجين كيبكيو وكيديروا حمله انتخابية قبل الاوان، بلاص ما تبكي شوف هذوك الناس اللي عندك ياثروا، السي بن كيران والسي اوزين والسي بن عبد الله والسي وهبي والسي اخنوش، الامناء العامون ديال الاحزاب، الناس ديال النقابات، الاتحاد المغربي للشغل، نتوما راه كتاثروا ولا كتاثروا الشبيبة غير باش تكون تابعه لكم تحفظوهم الاناشيد. نتوما راه كتاثروا وتقولوا لعباد الله ها المضار ديال هادشي اللي كيدار. ما معنيتاش اني كنغوت على التعليم والصحه، خصني نريب كلشي حداه. المغرب خصو يكون بلاد عنده مكتسبات وعنده بنيه تحتيه واعرة وينظم كاس العالم وينظم كاس افريقيا، والناس من حقهم انهم تكون عندهم الصحة مزيانه وانهم يكون عندهم التعليم مزيان. يخرج انا واحد بحال عمرو واكد يبدا يقول لي تحية للمغاربة وحي، ما نقول لك الدراسي ما تشمتوش فينا العديان، طالبوا بالحقوق ديالكم على راسنا وعينينا. هادشي ديال التهراس وهذاك ما عندناش معاه. انا ما جيت نقول لا اسحب تضامني ولا حتى شي حاجه، كان غلط، ولكن راه نتوما الدراري دابا وليتو كتحملوا قدر من المسؤولية. نديروا عقلنا، انا كندوي معكم بحال خوكم الكبير، ولا اخاف في قول الحق لومة لائم. بقى تسب في ال commentaire تتشبع، والله ما عندي مشكل، مفاكسينين حنا contre هادشي، ولكن الحق حق. غدا ديروا حاجة زوينة نصبح نصفق لكم، ما نقبل حتى شي واحد يهرس. حنا عندنا ولادنا كنخافوا عليهم، عندنا والدينا كنخافوا عليهم، عندنا ناس كنبغيوهم كنخافوا عليهم، كنخافوا على ريوسنا نيت. وتا نتوما خاصكم تخافوا على ريوسكم، لان هذاك المواطن انت اللي كضرو دابا بشي طريقه من الطرق يخرج حتى هو يقدر يضرك. بداو الناس المواطنين تشيروا الحجر بيناتهم. وزيروا الدراري شي شويه، المطالب ديالكم مشروعه، وقفات سلمية ما كاين حتى شي مشكل، ولكن من غير هادشي حتى شي واحد ما يقبلوا لكم. هذا ما كان.